خلاص. يلا ده شكله متعصب وحالة حالة. متابعينا لنهايه البرنامج، ورحلة فوتس هتكون موجوده معانا يوم الاربعاء ان شاء الله في مزيكاتي يانوكيا الحجازي للكال. بس نقرب له. خلاص بقى هياخد باله انك بتصور. خلاص اقفل الكاميرا عشان يجي في ناس ما بيحبوش يطلعوا في الكاميرا. بس ده عملناها فيه قبل كده. بص استنى، انا هقول يا بطني وانت عمال ماشي. يا بطني. بس مش راضي يجي. استنى بلاش. وريني الفيديو التاني.